بعد ما بعت لهم البيتزا carrée ب 2000، دورتها business في الدار، درت لهم tacos gratinés بحجم عائلي. في ميسكم شحال حسبت لهم ال morceau؟ خلوا لي في les commentaires. ديروا j'aime وبالك وتحتفظوا بالوصفه، راهم رايحين يهبلوكم في الدار. احكموا الدجاج تاعكم وقطعوهم petits dés كيما درت انا، ونروح نجيب le pack تاع les épices اللي شريتو من عند Épicia. كيما راكم تشوفوا عندهم كامل التوابل اللي تسحقوهم. درت مغرفه صغيرة تاع la moutarde، توابل خاصة بالتاكوس، توم بودره، بصل بودره، الكمون. نخلي لكم les épices بالتفصيل الممل تحت la vidéo. مغرفه كبيرة تاع الخل، زوج مغارف كبار تاع الزيت، وكاس تاع كريمة سائله. زدت لهم حبه طوماطيش اللي كنت قطعتهم petits dés ونحيت لها القشره. بعد ما ريحت ساعه، وجدت les frites تاعي، وجدت la sauce maison ديالي، ورحت درت كل حاجة تتقلى. وهنا باش تجينا les frites بنينه كيما تاع برا، donc واش درت لها؟ زدت لها تابل les frites من عند Épicia اللي راح يعطي لها بنه ما تتصوروش. بعد ما يتقلى الدجاج تاعكم، زيدوا شوية كريمة سائلة مع توابل الجبن هادو تاع Épicia وخلطوهم، راح يجي التاكوس تاعكم مشمخ من الداخل. جيبوا سنيوات تدخل الفرن وديروا هكذا ورق تاع التورتيه، خمسة في الوسط كيما درت انا. la sauce maison تاعكم، انا واش درت؟ درت هريسه مع مايونيز، نحبو حار donc خلطت الهريسه مع المايونيز. فرغوا كلش، زيدوا فروماج اللي حبيتو، انا درت شيدر مع موتزاريلا، وبديت نغلق كيما راكم تشوفوا. تقدروا تلصقوا بهذيك la sauce باش ما يتحلكمش. هنا تحبوا تدخلوا الكوشة يتحمر ولا تحطوه فوق ال panineuse كيما درت انا. تقدروا تاكلوه واجد هكذا، ولا تزيدوا له كريمة سائله مع شوية فروماج وتدخلوه للكوشه يتحمر. واش نحكي لكم على البنه؟ ما تنساوش ديروا j'aime وتابونيو عند ساره كوك ديزات.